إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الإخوة الأحباب، من البديهيات والحقائق التي أجمعت عليها البشرية أن أفضل الناس وأكرم الناس وأعظم الناس محمد عليه أفضل الصلوات وأزكى التسليم شهد له بالعظمة رب العالمين خالق السماوات والأرضين فقال وإنك لعلى خلق عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها الإخوة الأحباب الكرام، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم شهدت له الكفار بعظمته، فهذا كاتب أمريكي شهير مايكل هارت ألف كتابا بعنوان الخالدون المئة وجعل الرقم الأول محمد صلى الله عليه وسلم وقال لقد اخترت محمدا في أول هذه القائمة ولا بد أن يندهش كثيرون لهذا الاختيار، ولكن محمد صلى الله عليه وسلم هو الإنسان الوحيد الذي نجح نجاحا مطلقا على المستوى الديني والدنيوي بعد 13 قرنا من وفاته، فإن أثره ما زال قويا متجددا. ويقول أحد الفلاسفة لو كان محمد حيا لحل مشاكل العالم وهو يشرب فنجانا من القهوة. لماذا نجح في هذا المجال؟ لأنه صلى الله عليه وسلم تعرض للإيذاء المعنوي والجسدي على لسان السفهاء من الكفار وعلى يديهم كما ذكر في القرآن والأحاديث المتعددة. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.